السلام عليكم يا حبايب قلبي، عاملين ايه؟ صباح الفل، صباح الهنا عليكم ان شاء الله باذن الله. روتيني معاكم كده اليومي عند الطيور بتاعتنا كده. جينا على الصبح ونعلف الطيور، وان شاء الله باذن الله نلم البيض كده اللي تحت الطيور، ونشوف كده ايه هنعمل لهم النهارده ان شاء الله باذن الله مع بعض. انا لسه جايه الوقت يا حبايب قلبي، يا دوبك مليت الجردل وميه لهم، وحطيت لهم ايه شويه عيش كده مبلولين وشويه عكاويز كانوا فايضين عندي كده يا حبايب قلبي. ان شاء الله باذن الله يفطروا كده، ونشوف كده الروم بتاعنا اللي نايم، ونطمن على الطيور بتاعتنا اللي باقيه جوه. زي ما انتوا عارفين انا ما باجيلهمش هنا مره الصبح ومره العصر، فما باجيلهم بقى الفتره اللي انا باجيلها لهم دي بيبقوا ميتين من الجوع زي ما انتوا شايفين كده. زي ما انتوا شايفين كده يا حبايب قلبي بيبقوا ايه يعني، بحيث اللي انا زي ما انتوا عارفين المزرعه في مكان وانا في مكان، فشويه اللي اني بغيبهم عنهم واجي اعلفهم بقى بلاقوهم ميتين من الجوع زي ما انتوا شايفين كده يا حبايب قلبي. هيفطروا كده، ونشوف بقى ايه الروم بتاعنا اللي نايم نطمن عليه برضو، ونشوف برضو الروم بتاعنا اللي جوه والوز، ونشوف كده يا حبايب قلبي مع بعض. وزي ما انا قايله لكم اهم حاجه في الصيف وفي الحر اللي احنا فيه ده اهو، النظافه تحت الطيور بتاعتك اول باول. النظافه اول باول تحت الطيور بتاعتك في الحر اللي احنا فيه دي، لان الحر انتوا زي ما انتوا عارفين بيبقى بقى الحشرات والحاجات اللي هي بتبقى في الجو ديت، دي بتأثر على الطيور بتاعتك، وممكن لا قدر الله الطيور بتاعتك تتعب منها او حاجه. فاحنا في غنى عن الكلام ده خالص. النظافه اول باول كده تحت الطيور بتاعتنا يا حبايب قلبي. تتعبي شويه تحت الطيور بتاعتك بس بتلاقي ان شاء الله باذن الله، وما بتتعبيش بقى ايه في علاجات ولا في اي حاجه. النظافه ثم النظافه ثم النظافه. والميه زي ما انا قلت لكم في الفيديوهات اللي فاتت كلها، الميه على طول كده باستمرار تبقى قدام الطيور بتاعتك، ما يستغنوش عنها او ما تستغنيش عنها خالص طول الصيف في الحر اللي احنا فيه ده. زي ما انتم شايفين كده، زي ما انا قايله لكم البط يعني بسم الله ما شاء الله بحب الميه زي ما انتم شايفين اهو. انا كنت حاطه لهم كمان جردل هنا، بس لما انا جبت بقى الرومي والوز اللي هناك، خدت جردل من هنا حطيته لهم جوه برده، لان انتوا عارفين برده الرومي والوز بحب الميه قدامه كتير، فما ينفعش اللي انا كنت اجيبه من هناك واحطه هنا في المزرعه على طول في الواسع يعني كده ما ينفعش. فانا حطاه في الاوضه جوه، خدت له جردل بقى الجردل من هنا حطيت لهم في ميه جوه برده، بحيث ايه اللي يبقى قدامهم الميه كتير، وبرده يبقى ايه الميه قدامهم باستمرار. والرومي يا حبايب قلبي اللي عايز يعرف اسعار الرومي، انا بايعه رومي امبارح الكيلو في الديوك ب50 جنيه. اللي عايز يعرف اسعار الرومي، انا بايعه امبارح الكيلو ب50 جنيه في الديوك، والنوتي بتبقى ب45. اللي عندها رومي او حاجه وعايزه تبيع مثلا ومش عارفه الاسعار او حاجه، الاسعار الديوك ب45 والديوك ب50 والنوتي ب45، بيبقى فرق 5 جنيه يعني. دايما على طول ايدك في تحت الطيور اللي عندك، صغيره كبيره اي حاجه، النظافه على طول كده اول باول كده. الحيوان يجي معاك على طول او الطيور بتاعتك تيجي معاك على طول، وتلاقي الحيوانه معاكي بسم الله ما شاء الله كده، بتيجي تذبحها بتلاقي لحمتها حلوه مسكره، لا واخده علاجات ولا واخده حاجه ولا بتتعب معاكي او حاجه. النظافه والتهويه الحلوه، وبرده الوصفات اللي بنبقى بنعملها مع بعض كده، شويه كركم مثلا كده، شويه علف كده كل اسبوع كده تعملوا لهم نوبه او نوبتين من شويه علف حلوين زي ما انا قايله لكم كده، تحط عليهم شويه كركم، الكركم جميل برده، والخل برده في الميه، شويه حاجات بسيطه موجوده في كل بيت بتفرق معاكي كتير في طعم الطيور معاكي، واللي هم ما يتعبوش معاكي. انا امبارح ما صورتش معاكم روتين، بحيث زي ما انتم عارفين يا حبايب قلبي كانت هناك الشقه متبهدله خالص من دوره الفراخ اللي فاتت، والوز والرومي كانوا هناك زي ما انتم عارفين، وعامله لكم معاكم الروتينات هناك. فاني والله ما عرفتش اصور معاكم او ما عرفتش اعمل لكم روتين امبارح، لاني طول النهار بكنس فيها وبسيق فيها وبنضفها زي ما انتم عارفين، ايه عايزه اعقمها كده وانضفها قبل ما ننزل الدوره ان شاء الله مع بعض.
فلازم ايه لما تكوني مثلا عندك فراخ او عندك طيور في مكان وهتنزلي دوره جديده، لازم تكنسيها وتنضفيها بقى وشويه فينيك كده وتفتحي الشبابيك تتهوى 3 4 ايام قبل ما تنزلي فيها اي طيور جديد. فانا امبارح والله ما عرفتش اعمل معاكم روتين او انزل لكم اي روتين، بحيث ان انا كنت يعني طول اليوم مشغوله في التنظيف هناك. اول حاجه كنست بقى للسبله اللي كانت تحتهم اللي انتوا كنتوا شايفينها ديت، كنستها وعبيتها في شكاير. وبعد كده مسكت بقى سيقتها كلها وغسلت المفارش اللي تحتهم كلها. فكان اليوم كله مشغول عندي، ما عرفتش اعمل معاكم والله اي روتينات ولا اصور معاكم اي روتينات. زي ما انتوا عارفين انا يعني كل يوم بصور معاكم روتين، فما عرفتش اصور معاكم خالص امبارح، بحيث ان انا كنت مشغوله ايه في تنظيف يعني ايه المكان وكده، والشقه اللي انا هنزل فيها ان شاء الله باذن الله معاكم دوره فراخ ان شاء الله باذن الله جديد. ربنا يجعلها دوره الخير علينا يا رب ان شاء الله باذن الله. كده يعتبروا هم بقى فطروا اهو، شويه العكاويس اللي انا كنت جايبها لهم على شويه عيش كده كنت بلها لهم برده. وان شاء الله باذن الله قبل ما امشي بقى زي ما انا قايله لكم اقوم حاطه لهم ايه قيمه كيلوين كده او كيلو علف من اللي انا حاطاه جوه للروم الصغير والوز قبل ما امشي برده. بحيث انتوا عارفين برضو الروم اللي قدامكم ده اهو برضو يعتبر برضو ما هوش كبير، لان ايه كنت انا لسه مطلعاه برضو وكان برضو ايه يعني ما هوش كبير، عايز برضو غذاء شويه. زي ما انا قايله لكم كل يومين 3 بحط قدامهم كيلوين علف ولا حاجه. فانا دايما لما باجي على الصبح بحط لهم العكاويس اللي معايا او الاكل اللي بيبقى فايض معايا في البيت، وبعد كده قبل ما بمشي بحط لهم قليان علف قدامهم ياكلوا فيهم كده براحتهم الرومي. ان شاء الله باذن الله برضو الجردل ده بملاه برضو قبل ما بمشي مره كمان او مرتين، بحيث ان انا بقعد هنا شويه عما هم بقى بيشربوا وبيستحموا زي ما انتم شايفين كده البلبطه اللي بيعملوها دي، فالجردل بيخلص معاهم بقى. دايما الطيور بتاعتك في الحر عايزه الميه تكون ايه قدامهم على طول كتيره وبزياده عن العلف كمان. زي ما انتم شايفين البط يعني يعتبر بيشرب وبيستحمى في نفس الوقت، فدايما تخلي قدامه بقى الميه كده بزياده كده. حبيت اعمل معاكم الروتين دي كده يا حبايب قلبي على السريع، بحيث ان انا امبارح ما عملتش معاكم اي روتينات زي ما انا قايله لكم، فحبيت اعمل معاكم الروتين دي كده على السريع يا حبايب قلبي النهارده. زي ما انتوا عارفين الشبابيك بفضل فاتحاها كده ليل ونهار ما بقفلهاش خالص طول الصيف. طول الصيف زي ما انتوا شايفين كده الشبابيك اهي كلها متفتحه ما بقفلهاش خالص. فدي كان اليوم بتاعي معاكم يا حبايب قلبي النهارده، وده كان الروتين بتاعي معاكم النهارده، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.